انا وانت في نفس الامر، غادي دوز نصف حياتك وانت تتقلب على خدمة ولا تتقلب على زيادة وحده فيهم. كيف ما كانت الخدمة مزيانه عمرك غتوصل تولي لاباس عليك. وانت هادشي راه تتشوفو بزاف ديال الناس راه الخلصة ديالهم كبيرة وماشي غناضر اسيدي، راه ما غناضر، عندهم الناس تتسالوهم وعندهم كريديات، والناس ديال الفلوس وديال العاقه غتحسبهم بهاد الصبيعات. وها انت دابا عندك غير 9 سنين واكتشفتي باللي هادشي تيضر في الخاطر، واحمد الله انت عندك دابا غير 9 سنين ودقتي المرارة ديال الوظيفة. والناس اخرين راه مدوزين 60 سنة ولا 25 سنة وباقي تيدوقوا في هادشي، والسبب الوحيد هو الوظيفة. وهذا هو الدرس من دروس الحياة اللي بغيتك تعلمه دابا وانت عندك غير 9 سنين قبل ما يدوز عمرك وما تعرفوش، وراه ممكن وما تعرفوش كاع. هو يقول لي راه الناس اللي لاباس عليهم ما تخدموش على قبل الفلوس ولا تيمشيو يخدموا في الوظيفة او تيمشيو يضربوا تماره. لا لا، الناس